هذه القطعة كانت هني. شوف شلون هذا حق تجود الواير تبع الهيدفون عشان لما ألعب ما يكون طايح تحت إلى الكرسي وأدوس بعدين عليه بالكرسي، فخلت لي هذا الشي هني، أو المفروض هانجر أو شي، لأنه هني علقة فما أبي أقلع الواير. وهذه الساوند كارد، فعندي حل ثاني إن أشيل هذا الحين بنطفه وبركب لي 3 قطع هني، يصير بطريقة مرتبة اوريدي مخشوش ما حد يشوف. والواير بدل ما يجي هني كذي بهالطريقة اسحبه من فوق هني وتالي يجي على راسي فيصير بشكل مرتب. ايش فيها هذه؟ شيرت، المفروض هي تتحرك. يلا ما عليه، نسوي ريستارت للكمبيوتر. حتى هذه شكلها الساوند ديك مشيرة. اخذت لي بس الكحول، هي طبعا مال اللي يشيل الميك اب تبع نسواننا. كل اللي خليته كذي، كل مكان تقريبا تنظف، باقي بس طير بس شوية القلو، تحط بس شوية كحول، كله شلته بالكحول بس. شوف صار سموث، نظيف. ونظف المكانات اللي بتحط فيها الحين بعد. شلنا الوسخ كله، نشفه. طير فيه، حطه هني كذي ولا حد يشوف شي. حط 3 مني ومني ومني، الواير يمشي سيده. لو بغيت تطوف اكثر الواير بعد يصير، شوف هي كثر يطوف ممتاز. الحين شلت شوية منهم عشان يسهل التركيب سيده، وهذا يتوطى كذي بخليه على فوق. فنبدي شلنا هذا الستيكر، نبعد الكمبيوتر شوية، نسوي سبيس. أبو يبدي من هني سيده، أعطونا مسطرة. هذه مسطرة هني، نبوي كذي. فهذا أول واحد ويا الطاولة، خلي يبدي من تحت وسيده. شوفوا شلون ممتاز. الحين بس اسحب الواير كذي، صار فوق. واصل الى اخر شي. اعطى الوز شوية كذي، خله يروح وراه عشان هذا الدلدول اللي هني يروح. طبعا هذه بتتغير، بصور لكم الابديتد جرافيكس كارد اللي بتجينا. هذه شركة ايبوس 300، تعطيني الصوت ممتاز، لكن لازم اطول عليه كل شي ماكسيموم. بس الجديدة اللي بتوصل ان شاء الله بتكون ايبوس 1000، شكلها غير، مواصفاتها غير. هي تحتاج برنامج، هذيك بدون برنامج. بتشوفون stay tuned. طبعا نعطيكم نبذة عن السيت اب اللي صار. شوف الفرق. هذا الحين الواير، قبل كان طايح ومتلوث بعد. شوف هني اقدر ادزه يروح ما في اي مشكلة، وجاي ممدود الى هذه، ما تحس به ولا حد يقدر يشوفه. نعطيكم دورة على الجهاز شلون الكيبلينج. طبعا هاي صعب واحد يخلي هالكثر اجهزة ويخلي كلين لوك في النهاية. يعني شوفوا الوايرات اي كثر، بس عشان اعطيكم اي كثر فكرة كمية الوايرات. هذه فل الشاشة كلها، كل شي، ما في شي مو مستخدم.
وهني بعد تقريبا كل شي فل تحت، ما في مكان تقدر تستخدمه. وهذه الكاميرا شوفوا شلون بسبة هذا شلون مرتب فيه الوايرات من تحت، طريقة ما تقدر تشوفهم الا اذا كان دست يعني طبعا حتى لو تقعد كذي ما تشوف اي شيء. كلين لوك. شوف وماشي هني في الممر ما تحس فيه، كل شيء موصل هني وفي الكهرباء ورا. الحمد لله يعني اللي نقدر عليه سوينا. وهذا اوكي هذه الشاشة وحين صارت تشتغل الموشن. يب هذه ايبوس 6 برو اتش دي 6 برو على ما اظن، جدا ممتازة. هذه اوبن اكوستيك، اذا تبون نسوي عليها ريفيو بنسوي عليها في المستقبل بعد. لين وصل طبعا الدك اقدر اسوي لكم عنها وعن الدك نفسه مال الامبليفاير. stay tuned.